ايوا مالك؟ الله ينعلمكم الوالدين بجوج، مزيان. اه، مجوجين. مجوجين في تيك توك ولا في بصح؟ ها كنت لبس. ويلي يعطيك الرضا. الله يلك لك، الله يعطيك قصريه ديال الكسكسه، تضربك لوجهك ونغمس لك من وجهك العفريته. ها بحال صديقتي كندوي انا ويا خويا نزار. ايوا مالك، كاين شي vacances، كاين شي jet-ski؟ غناخد jet-ski الصيف الجاي ب 16 مليون. قال لي بابا، قال لي لا نجحتي، قال لي لا نجحتي ما تشديتيش هاد العام في الحبس، ما نجحتي غناخد لك jet-ski. خافيش الياس، اي واحد كان سببك في الحبس ولا مشيتي للحبس غتلقايني انا اللي غنخرجك، غتلقايني انا نساعدك وانا اللي غنخرجك. نعيمه منيب منيب، قلت لك صاحبي ديك الكلمة ديال تما الياس، ماشي انت كنت مرة مرة كتحوليها الانثى. انا عارف هذا عندكم في التقاليد ديالكم. نزار وجه اللي بناو الاهرام ودفنوا فرعون. ما تضحكيش مالك، شوفي راه كيبقى راجل ديالك وكيبقى رب بيت، ما تضحكيش. ايوا مالك؟ الله ينعلمكم الوالدين بجوج، مزيان. صافي مالك، غنتزوجو، غنديكلاري فيه وغنجي للطاليان. خليك معايا، انت agressive. هذاك وجه الفرناتشي. وليش درت انا؟ هذاك وجه فران. شنو درت انا؟ بغيت نعرف شنو درت. هذا يخوروا المتابعين. عادي، المتابعين غير متابعين، غير متابعين. انت مالك؟ شوفي المهم، شوفي المهم، هذا الكحل هذا مرة اخرى. هذا الكحل اللي لابسه اليوم ملاك راه ديال ويجز، راه attiré وما فيه حتى نقطة زعما ديال البيوضيه ولا شي، attiré ويجز ويجز. والله شوفي واش باينه، انا راك نفهم في تيتيز والخير ودليل الشيء مع من كنبان في السوشيال ميديا راه غير القوق. راه شوفي دابا اللعابه ديال توتنهام ديال المنتخب درت لها abonner، دارت لي abonner، ودريه زميكريه، انا البنات كيموتوا عليا. ودابا انت واش مجوجه به؟ بيمن؟ بنيزه السبيطي. اه. السبيطي. اه، مجوجين. مجوجين في تيك توك ولا في بصح؟ مجوجين، لا، مجوجين في الواقع. مش ما مشيتو مع 12، مشيتو كليتو في محلابه ومشيتو عند العدول. اه، بتنا في المحلابه، كنا كرواسه وعصير. حنا هو خدا الرايب، هو خدا الرايب وقال لي السير، وانا عارف ديك البساله ديالو غيبقى يقول بول المحلابه السير. ومشيتو ياك عند العدول وانتم كتلعبوا، واش كتلعبوا؟ كنلعبوا cache-cache. لا، زعما غير لاعبين واخدين غير salon بلياج، زعما غير مشيتو. لاعبين بصح. ويلي الله يهديك، حنا هكا دايرين، حنا الياس هكا دايرين. انا ما ترتاحش الا ما تضاربتش مع الراجل، انا خصني نتضارب ندحس هادي، ولكن ماشي اي راجل. نزار من النوع اللي كيعصبني، فهمتي؟ يعني تيدير علاش، كل ما كيديرش علاش كون راه غنكون انا ما كاينش يهضر شي واحد نفرقعو، ولكن تيدير علاش تيعصبني. واش كدويتي على نزار قباني؟ بحال. نزار عارفينو هبيل، مرفوع عليه القلم نزار. هادشي هاد ستري غدي بحال هكاك ايطاليا. الياس دير طلقني. ايطاليا. الكومونتيرات قالوا لي طلقك طلقك. لا لا، راه مزيان، غنفكك راسي. الا ديتي ايطاليا هذاك راه الصباح تلقايه في فيرغامو ولا تلقايه في نابولي، راه يقدر يستريح هذا.